غيور انت ويعلمك عتابي الغياره لازم يجينا وين مهدينا وهيور فينا قلبي المذاهب يقول الحق نعوفه ولا بي نطالب وحقك ماكو ثأرك يجينا ويحاسب وحقك ماكو ثأرك يجينا ويحاسب به عادينا ما هيمر بينا من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله
على النبي الأكرم محمد وآله الطيبين الطاهرين. نعزي مولانا صاحب العصر والزمان الإمام الحجة بن الحسن سلام الله عليه بشهادة أبا الإمام السيد الجليل أبا محمد الحسن لأسمر الموجود الآن مرقده في ناحية الإمام التابعة لقضاء المحاويل محافظة بابل. السيد الجليل له كرامات كثيرة في هذا المكان الشريف، والآن نحن في مرقده. كما نعزي العلماء وجميع أهالي ناحية الإمام وجميع المؤمنين والمؤمنات بذرية رسول الله محمد صلى الله عليه وآله. واليوم حقيقة أنه هذا اليوم هو شهادة الإمام وعائلته في هذا المكان الطاهر، ودفنوا في هذا المكان الذي أمامكم. ونسأل من الله العلي القدير أن يتقبل من جميع المؤمنين والمؤمنات هذه التعزية، وجزا الله خير العاملين عليها، وأنتم كذلك الذين تلتقون بالشيوخ وغيرهم من أهالي ناحية الإمام، وموفقين إن شاء الله بحق محمد وآل محمد.